السؤال الآن في هذا العصر كيف نتعامل الآن مع الآباء والأمهات؟ هل هي معاملة شرعية إسلامية سنية على الطريقة المحمدية؟ 3 من الكبائر عند الله، 3 من الكبائر عند الله: الإشراك بالله، وعقوق الوالدين، وشهادة الزور. و3 لا يدخلون الجنة: مدمن الخمر، والعاق لوالديه، والشيخ الزاني. و3 لا ترد دعوتهم: المظلوم، والمسافر، ودعوة الوالد على ولده. الله ينجينا وإياكم من دعوة الآباء والأمهات علينا بالسوء. ولذا رسول الله قال، يقول للآباء ويقول لأمهاتكم: لا تدعوا على أولادكم، ولا تدعوا على أنفسكم، ولا تدعوا على أموالكم. بالخير برك، بالخير برك، بالخير. فالإحسان إليهما واجب. ومتى يعظم؟ عند كبرهما. النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول في الحديث: رغم أنف، رغم أنف، رغم أنف. قيل: من يا رسول الله؟ قال: من أدرك أبويه أحدهما أو كليهما ولم يدخل الجنة. واحد درك الوالدين تاعو ما شاء الله، كبر وكبروا معه والديه، سبحان الله، واحد منهم ولا في زوج، ولم يدخل الجنة. وكاين واحد القاعدة هي شرعية: كما تدين تدان. احفظ هذه القاعدة، احفظها، واللي ما يحفظهاش اللي يحفظها يعلمها اللي ما يحفظها. كما تدين تدان. اسمع، كان واحد الإنسان هكذا، الله يسلمني وإياك، عاق بوالديه. يوم من الأيام وقع في خصومة مع أبيه، تخاصموا. اشتد الغضب نتاع الولد على أبيه، فلطم والده على وجهه، ضرب باباه كيما دوكا. الآن أنا نعيش هذه المحاين، هذه المصيبات، هذه البلايا والرزايا. الأمهات تضربن والآباء يضربون من طرف أبنائهم وبناتهم، ويشتمون ويسبون ويفعل بهم الأفاعيل. سبحان الله، هذاك اللي ضرب باباه مشات الدنيا، مات باباه، كبر هو وتزوج وجاب أولاد، ومرة من المرات يقع في خصومة مع ابنه، يدوا في الكلام ويجيبوا، فغضب الابن على أبيه فلطمه على وجهه كما لطم ذلك الوالد والده لما كان معه. كما دار، شوف كيما